عقدت اللجنة الوزارية الموريتانية المكلفة بإصلاح المستشفيات في وقت متأخر من مساء الخميس اجتماعا لمناقشة تقرير اللجنة الفنية حول الإشكالات التي تؤثر سلبا على سير العمل في المؤسسات الاستشفائية الحيوية. وبحسب بيان نشرته الوزارة الأولى، فقد خلص الاجتماع إلى تقديم الحلول المناسبة لبعض القضايا التي كانت تؤرق المستشفيات، مع إعطاء الأوامر اللازمة للشروع مباشرة في تقديم التصورات لما تبقى من القضايا العالقة.